صوروا مزيان. السلام عليكم متتبعين ديالي العزاز والاوفياء، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كلشي بخير؟ كنتمنى يا ربي هذا الفيديو يلقاكم في اتم الصحة والعافية. تحياتي لكم كبيرة كبيرة اينما كنتم، داخل ارض الوطن او خارج ارض الوطن. كنشكركم بزاف بزاف، كتشجعوا القناة ديالي، كتشجعوني، شكرا لكم بزاف. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كي دايرين مع هاد الحرارة؟ نتمنى يا ربي يكون كلشي بخير وعلى خير، ويلقاكم هذا الفيديو في اتم الصحة والعافية يا ربي. هنا كيف ما كتشوفوا حنا كنجنيو الكرموس، كدير معكم فيديوهات غير في الدار. بصراحة راه ما عزيزش عليا الخروج، ولا خرجنا ان شاء الله يا ربي عاد كنصور معكم. بعض الناس كيسولوني علاش، واش ما كتخرجوش، علاش ما كتخرجيش، علاش ما كتصوريش، واش كتصوري في الدار؟ راني ما كنخرجش اخوتي، ولكن الا خرجت اكيد غنصور معكم ان شاء الله يا ربي. كما كتشوفوا مرة كنخرج بحال هكا، الا خرجنا شي مرة راه كنصور معكم، ماشي ما كنصورش. هو اصلا انا ما عزيزش عليا الخروج بزاف، كيعجبني الجلاس في الدار. ايوا كيف ما كتشوفوا، كنتمنى الفيديوهات ديالي يعجبوكم يا ربي، وشكرا لكم. اللي عنده شي اسئلة ولا مهم ما عليكم تخليوها ليا في التعليق، وما عليا الا نجاوبكم. النصائح ديالكم على العين والراس، وشكرا لكم بزاف. هنا الا شهيتكم سمحوا لي، الا كانت شي وحده كتوحم سمح لي بزاف. كيف ما كتشوفوا هنا كنجنيو الكرموس، كتجي ليها واحد الطيره كحلة، عرفتوا الحبة اللي طابت كتحيدها. صافي هنايا جيت للدار، غني خرجت لهاد la terrasse هنايا، راه بصراحة كنجلسوا غير هنايا في الليل. كيف ما كتعرفوا داك المهم قراقر كاين كيكونوا قراقر بحال الا جلسنا في قدام الباب ولا عرفتوا كي كدوز المغرب كتلقاهم كينقزوا. انايا نشوف الحنش وما نشوفش قرقوره، راه الحنش ما عنديش مشكل معها، ولكن قرقوره لا. ايوا هنا كنجلسوا في هاد la terrasse هنايا كنجلس مرتاحة بصراحة، ما كاينه لا قرقوره لا والو. او البرودة كتكون مع جعالي، وكتكون برودة تبارك الله ما شاء الله. واحد الجليسه هنايا كتحمق. ايوا صافي كما كتشوفوا دوزت هنايا الشطابه، شطبت هنا هاد البليصه، وغادي نفرش هذيك اللحيفه تما، كنفرشوا في الارض. وهنايا جيت للكوزينه كما كتشوفوا معايا، عندي تما واحد القبيصه ديال الملح، واحد الكاس سنيده، جوج بيضات، وواحد المعلقة ديال الخل هاي كما كتشوفوا، واحد الكويس ديال الزيت، نفس الكاس اللي عبرت به السكر عبرت به سنيده. والله ينعل الشيطان اللي عبرت السكر اللي عبرت به الزيت عبرت به، المهم قبلوا عليا. هنا واحد المعلقة ديال الخماره، بعض المرات الهضرة كتمشي الله ينعل الشيطان. ايوا هنا عندي واحد نص كيلو ديال الفورص. صافي ودابا غادي ندوز نعجنو، غادي نصايب ال beignet مع واحد الخماره ديال الحلوة غادي نديرها مع الطحين. هنا كيف ما كتشوفوا هنايا انا من بعد ما خمر قرصتو، وغادي نجيب واحد الكويس، عرفتو كيجي زوين هاد ال beignet بصراحة. كاين اللي كيسميه السفنج البلدي، وكاين اللي كيقول له ال beignet. بصراحة كيجي بحال اللي كيتباع في الزنقة ولا احسن. هنا كيف ما كتشوفوا راه ما كنحيدلوش داك الوسط، المهم بعد ما كتقلى راه الراس كتحيد. المهم كاين اللي كيحيدالو في بعد ما المهم بعد ما كديري الكاس كتحيدها له، لا انا كنخليه يتقلى تما باش كيخفف عليا باش كيتقلى كلشي في مره. صافي هنا كيف ما كتشوفوا بعد ما كيتقلى راه كتحيد بوحديتها. عرفتوا هذوك ديك الكريصات اللي كاين في الوسط كيجيو مفشوشين من الداخل، هو بصراحة كله جا محلول، ولكن داك الكريصات الصغيورين جاو محلولين من الداخل فنين تبارك الله. وهذا هو الشكل النهائي كما كتشوفوا معايا. ما تضحكوش عليا، هنا كما كتشوفوا الكريميسات اللي زولناها وهذاك ال beignet اللي صايبت هو هذا. جينا جلسنا في الطبلة مع واحد الكويس ديال اتاي. هنايا راها المغرب. كما قلت لكم هنايا المغرب بعد ما صلينا المغرب صافي، وكان هذا هو كاسكروت ديالنا. هنا كيف ما كتشوفوا معايا بصراحة هذا الفيديو راه قديم شوية. كنا مشينا للسوق قبل العيد. المهم كما كتشوفوا معايا كانت هرس ليا الكاس وخديت لها hachoir، خديت هذا ال hachoir هذا. ايوا انا صورت لكم شوية كما كتشوفوا معايا. اللي عنده الدكان مضبوطة والدكان ديال المحكمة والدكان ديال الكوارة ما كاين غير الفراجة على الدكان. جات يا خويا اللي كان عندو خرجتو كاع على الدكان كتخرجك فيه فراجة كبيرة. اللي بغى يتفرج في الدكان فراجة كلهم على العودي والعودية. هذوك 70 درهم بجوج. افراد ماشي شي حاجة، راه حنا راه انا اللي غنقول لك ساوم مع راسك وما تبدلنيش. ها انت في السوق وصافي. اما اللي عنده شي غرس وشي جرده وغيداويها، اللي عنده شي تفاحة ولا شي ليمونه ولا شي زيتونه ولا شي غرسه وغيداويها الفلاحة، هو ديال السياح ديال النواره. اللي عنده شي بحيرة وغيداويها الفلاحة يسول غير، هو ديال الفلاحة موجود، هو ديال الجرادوت، هو ديال الغرس، هو ديال البحيرة الفلاحة.